اسمي دعاء أبو دي صغير. أنا متجوزة بشفعمر من قطيري بالأصل. درست هندسة معمارية وساكنة هون بشفعمر. عندي أعمام كمان بالضفة الغربية بقلقيلية وبأريحا، وفي كمان عم اللي هو متغرب، أو أغلب العائلات بالمثلث إلهم أقارب في الضفة الغربية، لأنه الخط الأخضر يعني هو مجرد خط انحط على الورق، وما كانوا يفكروا إنه في هون إخوان كل واحد منهم واقف بطرف آخر من الخط. من وأنا صغيرة كان حلمي أكون مهندسة. الهندسة المعمارية هيك كمان فيها يعني إبداع وفن، فعشان هيك رحت على هالمجال. في عدد منيح من المهندسات، بس أغلب الأحيان بنسمع عن مهندسين معماريين. بعد في عنا نظرة مختلفة بالمكاتب، يعني كيف بنظر للرجل وكيف بنظر للمرأة. مستعدين إنه يعطوا معاش أقل مرأة، أو مثلاً إنه يقدموا رجل في العمل، يعطوه الأولوية.